السلام عليكم، مرحبا بكم في القناة ديالي. كنتمنى تكونوا في احسن حال. كنتمنى تزوروني في القناة وتشجعوني باش نبقى نحط لكم فيديوهات. لا عجبكم المحتوى بطبيعة الحال ما تنساوليش من ال like ومن الدعم للقناة. بالنسبة لليوم غادي نشارك معكم هذا ال produit هذا اللي سميتو سبلاش. هذا ال produit هو خاص بجميع انواع الخشب اللي زعما كتكون باغا تمسح الخشب وما كتعرفش باش تمسحو. هذا ال produit زوين بزاف، راه كاتبين فيه كي dépoussiérer، زعما كيحيد الغبرة الخشب وكي nettoyer مزيان. وبالنسبة للانواع ديال الخشب راه صالح جميع انواع ديال الخشب. فين تقدروا تلقاو هذا ال produit؟ هذا ال produit كيتباع في بيم وراه الثمن ديالو مناسب، راه فايتش 20 درهم الثمن ديالو الا ما تفكرت، شي 19 درهم وشي حاجة، يعني المهم ما فايتش 20 درهم. وراه كبير تبارك الله، راه فيه 300 ml، راه يبقى معكم زعما تقدروا تستعملوه مده طويلة. هذا ال produit هذا تقدروا تستعملوه حتى لاستعمالات اخرى، تقدروا تمسحوا به حتى الزاج، تيمسح حتى الزاج. انا جربته حتى الزاج كيمسحو مزيان، ولكن هو خاص بالخشب. هما كاتبين فيه رذاذ مزيل للغبار خاص لتنظيف منتوجات الخشب، الحجم الصافي 300 ml. وبالنسبة لهذا البلد راه بالنسبة لهذا المنتج راه البلد المنشئ ديالو يعني راه ديال السبليون من اسبانيا ما كاتبينها. وبالنسبة للمكونات ديالو راه كاي produit ضروري غيكون فيه des produits chimiques، فتبعدوه على متناول الاطفال. وتحضير تحفظوه في شي بلاصة اللي ما تكونش باردة بزاف وما تكونش سخونة بزاف بطبيعة الحال باش تحافظوا عليه وباش يدوم معكم مده اطول. كنتمنى نكون فدتكم في هذا الفيديو. كما قلت لكم ما تنساونيش من الدعم وتابوناو في la chaîne باش تشجعوني ندير لكم فيديوهات اخرى. كنتمنى تكونوا استفدتوا في هذا الفيديو وديتوا شي حاجة معكم، ونتلاقاو ان شاء الله في فيديو جديد. السلام عليكم.